السلام عليكم ورحمة الله. تحية لجميع الإخوان بدون استثناء. نتمنى من الله عز وجل أنكم تكونوا بخير وعلى خير، ويكونوا الحميمات حتى هما بخير وعلى خير. ايوا حنا دروكا قاعدين في السطح كنتولعو مع الحميمات ديالنا واخدين راحتنا. واحسن ما يكون عند الانسان مثلا انه غيخرج للزنقه، غيقعد مثلا باب الدرب. كنتكلموا على الانسان اللي كيكون خدام وعنده واحد النهير ديال ال repos ديالو كيتسارح فيه، يقضي فيه الاشغال ديالو اللي غيقضيهم. ملي يسالي بدلا غيخرج باب الدرب اولا غيترافق مع شي رفقاء السوء اللي غيديو المهالك. فما كان احسن يطلع الانسان، وإلا عنده شي parasol بحال هكذا يديرو، ما عندوش parasol يصاوب شي دراكه او اللي يتدرج بشي بليصه عندهم السطح فيها الظل. كيف ما كتلاحظوا انا السطح عندي عريان، السطح منه الشمس، يمكنش ليا يعني نتدرج في شي بلاصة الا بهاد الوسيلة ديال انني ندير parasol ونقعد تحت ال parasol. وهكذا الاخوان راه الانسان تيقعد قدام الحميمات ديالو كيبقى كيتولاه، ومنها هذيك الولاعه راه كتعطي افكار، كتوريك شي حوايج. انك كتشوف مثلا حمامه لحقات، كاين واحد الفردي عندك خوها اولا خوها كبير، كتفكر مزيان وكتبدا تقول واش نديرو ليها، واش نتقارب ليها، واش خلال انك كتكون انت مطيرها هي وشيفها في كيفاش دايرة، كتشوف حتى هو كذلك الطيرة ديالو كيف دايرة. الا كانوا متقاربين في الطيرة نفس الحجم ديالهم بجوج، الطيرة ديالهم بجوج زوينة، يعني التحليق ديالهم بجوج زوين، مزيان. انسان يدير بحال هاد المسالة هادي، يتولع مع راسو والافكار كيدوروا في الراس. يعني اختي زوجها مع الاخ ديالها او مع ابن اختها ولا ابن خوها، ولا المهم يكون نفس الدم وتكون نفس الطيرة وتكون نفس المتعة، تتسمى خليط تيديرو الانسان وتيتوكل على الله. وملي كيبغي يدير هاد الخليط، يعني ملي كيبغي يزوجهم تيبغي يسد عليهم السجنه، كيقول بسم الله كل شيء بيد الله. ولا كانت النية مزيانة راه كيسر الله سبحانه وتعالى، كيخرج داكشي زوين، كيخرج داكشي اللي بغيتي. وراه غالبا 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 ملي تيكون الحمام مزيانة الاخوان وشايفينو وعارفينو كيفاش دير، فراه حاجة باينة، راه كيخرج زوين وكيخرج مبرع كيف بغينا. ومنها كتبعد على البراكه وكتخلي الحميمات كدير دروك على الحميمات خليهم تما قدامي وقاعد انا هنايا. منها قاعد كنتغربى مع راسي كيف ما كتلاحظوا معايا، قاعد في هاد البليصه هادي، حاط المويه حدايا، كلشي حدايا، قاعد مصنت لدماغي. ومنها اني درت هاد الفيديو، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير، والله يخلي لكم والديكم، الله يسر امركم، وطلعوا في الحميمات وطلعوا في ريوسكم الاخوان. الانسان يتريني مع راسو وياكل ويشرب ويتمتع ويعيش الحياة ويذكر الله ويسبح الله، ويكون ديما الانسان قريب من الله وما يخافش. الحميمات حتى هما كذلك، عطيهم الانسان الماكلة ديالهم، يعنى بهم ويطلع فيهم، راه غير بكما هادي خلقها الله عز وجل، ما عندها لا ذنوب لا، راه كيسبحوا الله سبحانه. نطلبوا من الله التوفيق والله يغفر لنا ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله.